الحاجة التانية ان احنا بنجد فيه سكريات ثنائية. السكريات الثنائية هي بتبقى عبارة عن ايه؟ اتحاد من اثنين من السكريات الأحادية، الاثنين مع بعض بانتزاع جزيء من المية وتكوين رابطة جلوكوسيدية يتكون عن طريقها السكريات الثنائية. طب السكريات الثنائية زي ايه؟ زي السكروز اللي احنا بنتعامل معاه في حطه في الشاي وفي الحلويات وفي الكلام ده. السكروز ده بيتكون من ايه؟ بيتكون من جزيئين، من الجلوكوز والفركتوز. الحاجة التانية سكر بنسميه سكر اللبن، وهو فعلا موجود في اللبن اللي هو بنسميه اللاكتوز، وهو مكون من الجلوكوز والجلاكتوز. الحاجة الثالثة سكر الشعير اللي هو بنسميه المالتوز، وهذا السكر بيوجد في الشعير وبنجد انه مكون من جزيئين من الجلوكوز. الجزيئين بيتكونوا بنفس الطريقة، وهو انتزاع جزيء من الماء وتكوين رابطة بتسمى الرابطة الجلوكوسيدية. إذا عندنا السكريات الأحادية هي عبارة عن الجلوكوز والفركتوز والجلاكتوز، ثم السكريات الثنائية وهي عبارة عن المالتوز واللاكتوز والسكروز، وشفنا إن كل واحد فيهم بيتكون من 2 جزيء من السكريات الأحادية. طيب السكريات الأحادية والسكريات الثنائية هل هي اللي موجودة بس في السكريات؟ لا، ده فيه بقى الحاجات المهمة اللي هي عبارة عن السكريات العديدة. السكريات العديدة دي بتبقى موجودة في الجسم على أشكال مختلفة تبعا لطبيعة الكائن الحي سواء نبات أو حيوان. فبنجد مثلا في الحيوان أو في الإنسان بنجد أن هناك نوع من السكريات العديدة اللي بيسمى الجلايكوجين. الجلايكوجين ده هو عبارة عن إيه؟ هو عبارة عن مجموعة من الوحدات، كل وحدة عبارة عن جلوكوز مرتبطة مع بعضها البعض ومكونة لما يعرف باسم الجلايكوجين، وهو الصورة اللي بيختزن عليها السكر داخل جسم الكائن الحي. فلو في البني آدم مثلا بنجد ان الجلايكوجين بيختزن في الكبد وبيختزن في العضلات. يعني بنجد ان نسبة الجلايكوجين في الكبد بتصل الى 6%، يعني 6% من وزن الكبد عبارة عن جلايكوجين، وعبارة عن 1% من العضلات مكونة من الجلايكوجين. طب الجلايكوجين ده ايه الجسم بيستخدمه في ايه؟ ببساطة شديدة ان البني ادم لما بياكل بنجد ان كل المكونات النشوية بتتحول الى جلوكوز. خلاص؟ طب الجلوكوز ده بيصل الى الدم. هل الانسان هيستهلكه في ربع ساعة ولا نص ساعة وخلاص ويجوع تاني وعايز ياكل؟ لا، بنجد ان الجسم بيخزنه في الكبد وفي العضلات علشان يخرج منه جلوكوز تبعا لحاجة الجسم وتبعا لنشاطه، على اساس ان هو كل ما يحتاج يلاقي فيفك من المخزن اللي هو في الكبد وفي العضلات ويستهلكه، وهكذا. ما يبقاش الواحد شايل الاكل معاه في جيبه كل نص ساعة ياكل، ودي نعمة من عند ربنا. الحاجة التانية اللي بيكون على شكلها السكريات العديدة وهي زي ما قلنا النشا، ودي موجودة في الرز وفي الذرة وفي الشعير وفي البطاطس وكل المنتجات النباتية اللي بتاخد ثاني اكسيد الكربون والمية وبتحولهم الى جلوكوز، والجلوكوز يختزن على هيئة النشا. الحاجة الثالثة والمهمة ان السلولوز وهو الدعامة النباتية برضو دي صورة من صور الجلايكوز السكريات العديدة. الحاجة الأخيرة وهي مادة كلنا ممكن ان احنا بنشوفها وما بنعتبرهاش من السكريات، زي ايه؟ زي مادة الكيتين. الكيتين ده هو عبارة عن ايه؟ كل الهيكل الخارجي المكون للحشرات وللكابوريا وللجمبري، كل دي عبارة عن سكريات عديدة، ولكن سكريات عديدة من نوع خاص، بمعنى ان بيجي الجلوكوز يرتبط معاه مجموعة امين ويصبح هذا الجزيء مسمى بالجلوكوز امين. هذا الجلوكوز امين بنجد ان هو بيتكون او بيرتبط مع بعضه الى ما لا نهاية، يعني ممكن يكون 2000 وحدة من الجلوكوز امين، وهو ما نسميه احنا الكيتين. يبقى اذا الكيتين هو عبارة عن سكريات عديدة ولكن اضيفت اليها مجموعة امين، وهذه المجموعة هي التي اضفت عليها صفة قد تختلف قليلا عن كل السكريات العديدة، نظرا لأن النيتروجين مادة دخيلة على السكريات لأنه هو العنصر الذي يميز البروتينات. يبقى إذن الكيتين مادة إلى حد ما مختلفة شوية لأن الوحدة البنائية ليها عبارة عن جلوكوز أمين.
الحاجة الأخيرة اللي هتكلم فيها في الجزئية بتاعة النشويات والسكريات دي هي الأهمية الحيوية للسكريات. الأهمية الحيوية للسكريات، وزي ما قلنا مش بقول السكريات بمعناها الحرفي، ولكن السكريات تساوي النشويات تساوي الكربوهيدرات، الثلاثة بيؤدوا نفس المعنى. لما أقول أهمية الحيوية للسكريات بنقول إنها مصدر رئيسي للطاقة، مصدر رئيسي للطاقة، دي أول أهمية. ليه يا عمنا؟ إن كل 1 جرام من الجلوكوز مثلا كممثل للسكريات بنجد أنه يعطي 4.2 كيلو سعر حراري. والسعر الحراري احنا قلنا معناه قبل كده. الحاجة الثانية إن وجود الكربوهيدرات بنجد إنه بيوفر البروتينات لوظائف أهم، وظائف أهم اللي احنا هنقول عليها بعد كده اللي هي النمو وبناء وتجديد وتعويض الأنسجة التالفة التي لا يستطيع تأديتها سوى البروتينات، ولكن إذا وجدت الكربوهيدرات بتوفر البروتينات. طب لو نفترض إن في واحد مرفه شوية ما بياكلش غير بروتين، يبقى إذا مش هينتج منه طاقة؟ لا، بنجد إنه بيستهلك البروتينات في إنه يكون منها الطاقة، لأن الطاقة مفضلة على بعض الامور الاخرى اللي بيقوم بها الجسم. الحاجه الثالثه ان احنا بنجد ان الكربوهيدرات وهي السليلوز مثلا اللي احنا قلنا عليه اللي هو موجود في الخس وفي الجرجير وفي النباتات اللي هي اما بتكسرها كده بتلاقي الخيوط دي اللي هي بيسموها الالياف. بنجد ان هذه الالياف هامه جدا في انها بتحفز الامعاء على انها تتحرك، وبالتالي اي واحد مصاب بالامساك مصاب بنوع من تباطؤ خروج الفضلات، فبنجد انه بينصح ليه بانه ياكل حاجات فيها الياف. ليه يا عمنا الالياف؟ لانها بتحفز الحركه الدوديه للامعاء، وبالتالي تعجل من طرد الفضلات في الجسم. اذا الاهميات الحيويه للسكريات بتنحصر في أول حاجة أنها مصدر هام جدا للطاقة، نظرا لأن كل 1 جرام بيعطي 4.2 من السعرات الحرارية. الحاجة الثانية أن وجود الكربوهيدرات بيوفر البروتينات لوظائف أهم. الحاجة المهمة بنجد أن السلولوز وهو عبارة عن مادة كربوهيدراتية بنجد أنه يحفز الحركة الدودية للأمعاء للتخلص من الفضلات. لكن في أهميات بتعتبر سنوية. بنجد ان الجلوكوز بيحافظ على مستوى الدم من 80 الى 120 او من 70 ل 110، ودي عملية مهمة جدا، ودي اللي بتختل نتيجة للإصابة بمرض السكر مثلا. بنجد ان زيادة السكر الناتج عن عدم وجود قدر كافي من الانسولين ممكن ان هي دي بتبقى خلل وظيفي نتيجة لعدم افراز انسولين بالقدر الكافي. وبالتالي أهمية السكريات الحيوية بتنحصر في الأشياء اللي احنا قلناها، وإن شاء الله هكمل العنصر الثاني من عناصر الوجبة الغذائية وخاصة المركبات العضوية فيها وهي البروتينات إن شاء الله في اللقاء التالي.